شي بتكلم عن اللي كسر لقبي. أنا قافلة مخي عشان أطلع لقب وأنت تجي على طول تسكينة. كان يضحك إنه بديت تكتبيني بالوصف إنه ما اسمح لي تاخذ مدري إيش ما أسامحك. لقب منجد يا حبي ترى استحي ترى ما كلب ماك قد شفت قناتك كان اسمك فيرا مدري فاريا مدري. المهم وكان تكتبوني وكان لقبي ميونة. حطيتوا ميونة. طيب ايش هذا لقبي ما اسمح لي تاخذه يا بنتي يا لقبي انا. يوم علقت عندها تقول يا حبيبتي قبلك مدري ايش وش ذا. المهم اليوم كان اسمي أريانا. وحدة كانت تحب فورينا وما